حبايبنا، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم راح نسوي مقلب بحويدر بحجة تحدي. راح ترسل هذا البطل ملح وراح يجي، قلنا خلينا نسوي تحدي انا وياك وراح نشرب، انا راح اشرب هذا البطل وهو راح يشرب هذا البطل المتروس ملح. هسه ندير له. ما شفتوا هسه الابطال اثنيناتهم انترسل ملح. طبعا انا ما راح اشربه، راح اسوي لي لعبه. هسه راح اخابر حويدر وراح. الو، ها حويدر، حميد بالرياض. شنو وين انت؟ تعال، جاي نصور، جاي نصور بيت خليل. تندل بيت خليل؟ ما تندل، تعال يم بيتنا. يم الشركة. يم الشركة براس الشارع. خابرنا قبل لا تدخل بيتنا لان هم الفرع المقابلنا بالشارع. هلا بيك. اعرف ليش. شنو ما تعرف ليش؟ يلا المهم، يلا بدينا، يلا المهم يلا. راح نبدي. بسم الله. طلبوا يسوي تحدي. ايوه. وانا خابرتك. okay. كل واحد يشرب شيشة صاص okay. وبيضه. سؤال وجواب لو؟ لا، قبل تشربها ذي. لا، سؤال وجواب لو شنو؟ شنو سؤال جواب؟ لو بس تحدي قبل. بس تحدي. يعني تحدي قبل؟ اي. بدون لا سؤال ولا جواب. لا سؤال ولا جواب. تريد ننقرط انا ننكتل يعني؟ شنو تنقتل؟ انت تريد ننكتل؟ ليش تنقتل؟ هذا اللي كتلني باليد. لا لا ترى. تشربهن، تشرب، ما تشربهن تاكل هاي بيضة على راسك وتتوكل برا. لا، على بيض، لا على راس ما. لا حبيبي، لازم حبيبي، شلون خلينا نعمل تحدي؟ اسالك، احزرك حزوره كمثال، حزوره لو فد شيء هيك لازم. إيه. ايه لو خيروك، ايه من هاي الامور. يلا التعليقات شنو لو خيروك؟ لا، ماكو لو خيروك، هم يردون قبل تحدي. okay، تحدي قبل. اختار لك واحدة منهم واشرب، يلا لا تشرب شو اسمه. وانت تشرب، وانت تشرب، تبي تشرب. انا اشرب هذا وانت اشرب شنو كان؟ مو زياد هذا. زنجبيل. الحسين عليك. من امام علي. يا اقول لك المشاهدين يوصل واحد بالفاتحة مالتي. يوصلون. يلا حبيبي. ترى انا عندي هذا الصاص؟ عندي طرحه. ما يشرب، ما يتوكل على الله، انا اتوكل على الله. بالله عليك. انا حاط يلا. حاط برطمان. لا والله جاي اشرب. ابغى صغير حالي يموت. هذا مغلب. كل مغرب معك كمل للاخير. هذا مغلب انا حسيت. حتى تبين هاي. هذا بيومك عرقد. يلا. ما تشرب انت، ما تشرب. ها. وخرج شفتك لسانك. شفتها ترى، شفتها قدامك. ما يتخنق، انا خسرت هذا ولا واحد خسرت. تنسحب؟ تنسحب اول واحد؟ لا ما انسحب، كمل. اذا شربت هذا وكملت بعد ما اكل من دنيتي. ماكو. لا. لا كمل. هذا شنو هذا؟ اسهل شيء. زنجبيل. إيه. بس البيضة. زين واحد يصير ينسحب. كمل يلا. كرار 3 ثواني بعد. لا، روح 10 ثواني. يا اما تخلصها يا اما تنسحب. يلا يلا تشرب، انت ما جاي تشرب يا حبيبي، ما جاي تشرب. تعبوا عليه. والله ما جاي تشرب. خلصتها. يلا حيدر. يلا. 10 ثواني حقك، يا اما تكمل يا اما تنسحب. تباع عليك شني؟ وين منين جتني؟ طب. عمر حلقي. انسحب انسحب حيدر، والله انسحب. راح اموت يما حميتني. يلا شوف. جاي يغشني. اعزائي المشاهدين، good good mister. حيدر وصلت للخطانه، جسمه ظل يرجف. Wow، حار. صدقت الشاقة. زين، وين راح يروح المرة؟ شوف العداد، العداد بلش. ياهو يشارب اكثر هو راح. يقول 4 دقائق. ياهو 4 ثواني. 4 ثواني. يضحك يضحك ورا الكاميرا، يضحك الخايس. هسه انا فاز حيدر، انا بعد ما اقدر. شوفوا وصل نص الشيشه. انتصرون يا اعزائي المشاهدين. هسه حيدر البيضه. الفاتحه راح تصير بكربلاء، قطاع بالطاقه، قطاع 17. جيب لنا ماي راح من ربك انقتل. راقبونا، جيب لي ماي. ودك قوم قوم ماي. غير افضل جيب لنا ماي. هذا ماي، ما اقدر اكمل التحدي. شوي اعطيني مرايه، بعد ما اقدر اكمل. اعطيني مرايه، مرايه ولك وجهي راح. حميد ما بي شيء. صرت اصغر. حميد انا عندي قرحه على بسببك. انا نبي التحدي زين. ومثل ما شفتوا خلصنا من المرحله الحاره. هسه نبلش بالعصير. العصير هذا حيدر راح تاخذ البطل جره واحده. لين جبت لها تحدي. جره واحده للاخير. يعني جره واحده للاخير، انا وياك نجرب. ايه شوف الخسران راح يتفلش البيض براسه، كل هذا يشرب. تشرب بيض. هسه انا اول تحدي فزت. لا ما اشرب بيض. أي عندك نقطة ست، عندك. هسه عندي نقطة. لا كلتهن لا. اذا فزت بهذا التحدي، اذا فزت بهذا التحدي راح تاخذ نقطتين، وانا اذا فزت بهذا التحدي نتعادل. Okay هسه نجيب. اذا خسرت. اعزائي المشاهدين ترقبوا كل ما هو جديد. هلا ولا اديك ولا اشرب ويش. شرب. وداري. عندك علم شربت بول. حق العباس ابو زين. والله كويس سواها. والله احمد خندوق هذا؟ لا لا خندوق هذا. كرامة صدق تشرب. شو تريد يعني؟ يعني ما حسيت طعمه. صدق الشاقة. ها؟ ايش بيك هو غير؟ غير ترى كسر الموبايل واحد يلعب باس، ما اعترف بهاي السوالف. صدق هو شقة. ها؟ ولا صدق. والله شربك بول. والله احمد تنعب شقة، اعطيني كتاب تنعب. صدق الشقة بول. هسه حسبالك. ما ذاك البول. لا لا. صدق ولا الشقة؟ والله ايش بيك؟ انت صدق ولا تشاقة؟ لا سنجبيل هذا. بروح لجدك. اعطيني خير، اعطيني خير. طيب الله يسلمك. لا من يشرب خير خير، بس ذوقه ذوقه ذوقه. صدق بقول لك لا تشاقة. لا لا سنجبيل والله. وروح جد ناس اشرب لا. نصبط البول من كرار. خابرنا كرير ايش كذي؟ خابرنا كرير. قول ليش شنو زهرت؟ هسه شنو بول لو شنو؟ لا لا زنجبيل حطه ملح. حيدر تكمل ولا نروح؟ كمل. حيدر هسه طعمه شنو؟ نسيت جهازك الثالث، تعال. ما صدق بولة الشقة، انا ما جاي تحسس لي لان الحرارة. صدق بولة الشقة، لا دعم من الشقة والحسين. يعني واذا بول يعني شربته 4 ايام راح. لا، اذا بول، اذا دريت بي هسه او باكر ماكو، وحق العباس ابو فاضل كتلك المحل عندكم. زين، وحق علي بن ابي طالب والامير علي كتل، لا انت ولا ترى لا اعترف بيكم، زين؟ تقدر، تعال تعال. وحق العباس. حويدر، والله اكو مقطع راح تشوفه قبل هاي المقاطع. تشوف شنو بداخل البطل. شنو الدخل؟ من المقطع أذكر. ملح. المقطع اتكرر. والعباس هذا المقطع. انت بجيب مالك شغل، شو تحس بالتأثير طعمه؟ بول. يعني راح اشوف المقطع اتكرر ويطلع بول، شنو تتوقع؟ لا، بس المقطع طلع بول، لا راضي انا، بس راضي. والله؟ بالحسين راضي. راضي؟ إيه، راضي. ماكو اي شيء؟ ماكو اي شيء. وخسرت بالتحدي، تعال. لا، ما طقني براسي، لا ما طقني براسي. ما كملت البطل. لا، نلعب تحدي انه ويانا اكل بيضه. والله يا تاكل هيك؟ ايه، تم اشرب واحدة قدامي. خاف ترقع على راسي مو انت. لا والحسين، لا ما ارقع، حطيني. لا. حطيني والله. لا. والله ما ارقعها والقران. لا، نطلع برا انا وياك. هذا يطلع بول صدق، تعال نطلع برا، نطلع برا، تعال طلعت علي. اللي هنا ينتهي المقلب بحويدر، راح تشوفون الفيديو، حويدر راح راويك شنو بدال البطل. انا مو قلت لك مقلب من البدايه؟ انا شنو زوج انا؟ انت انا حسيت بيه مقلب، ها؟ شنو حسيت فيه؟ اذا حسيت فيه مقلب شلون شي؟ هو هذا بول يعني لو شنو؟ هو كرار خابرني، انا وين؟ بالبيت. لا بول، حتى لا شو اسمه. بعد. حتى لا مقلب، لا والامير علي دعنا من الشقة هذا. داخل البطل. لا حميد. ننشر الفيديو لو لا؟ ها؟ داخل البطل بول، ننشر الفيديو لو لا؟ داخل البطل بول كرار ابو تريد شقه. ننشر لو لا؟ بول صدق بول ولا الشقة؟ والامام علي مدح كيس ملح بداخل هذا اللي. اي، انا ليه اقول الزهر؟ قلبي، تعال سنة، تعال اشرب مطيلة، تعال لا بلا تعال. يا حيدر، المقلب ترى هذا لا تحدي ولا اي شيء، بس هيك جبناها هذا حتى شوية ما نبين لك، جبنا هذنيه وقال كرار نمشيها. وانا حسبالي تحدي. يا تحدي. لا، ضوجتنا حميد والعباس ضوجتنا. هسه اكو اقول لك انا احترقت. تعليقات يردونك دائما وانت رايح الولد، طبعا خطار وراح انا من كربلاء طبعا. وهذا مقلب سويناه به، بس ما ادري ايش راح يقول الجمهور. من يريدني؟ واحدة يمكن اسمها مشمشه صاكه هيك. مشمشه صاكه على راسي. تقول دائما خلوه يمثل وياكم، ما ادري شلون نطير وراك كربلاء. ما اعرف كيف بعد. انا وصلنا بانتهاء المقلب، وهسه صدق طبعا راح اسوي تحدي لان بقى هذين بيضات وين نوديهن؟ اللي يشرب بيضتين. المشاهدين، راح اشرب هذا بعد نتحدى انا حمود، قال لا شربته اضربه راجلي. إيه. خلينا نشوف، يلا مستعد؟ مستعد والله، محافظ لك وخدي هذا الايسر الايمن وكيفه. بيضة واحدة اشرب. بيضة واحده، يلا مو اثنين. قلت صح يصير. إيه، اكل عتاوي. تحدي. تعال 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 راجل، تعال. فوق. تعال راجل، تعال، انت شايف حميد، تعال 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 بروح جدك. تريد يشيل خدي؟ لا راجل، على البسيط والله، مو قدام المتابعين حميد. يلا كرار. صديق حميد والامير حياخذ بوكس بالصديق، تعال اخذ بوكس بالصديق. ابراهيم، اخذ هذا الرصاص، جيب جهاز راس تريد وجهي. بسيط راجل، بسيط. قوم، لا. جيب لي ماي راح ازوع. اعزائي المشاهدين، بس اخر لقطه، اخر لقطه. بس. اعزائي المشاهدين، اخر لقطة عندنا شوربة الجريديه.